السلام عليكم، نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وافضل يا رب ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد العشيوه اللي سهله او غديوه اللي كنوجدها. صراحه انا من عشاقها، كنموت عليها، كتعجبني بزاف بزاف. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو بالطريقه والمقادير. بالنسبه لهاد الوصفه هادي غادي نحتاج الروز كيبقى على حسب الافراد والكميه، بصله مشلضه، ورقه سيدنا موسى وشويه ديال الزعتر، سكينجبير طري والثومه. نحتاج واحد الضامه ديال الدجاج، الملحه، سكينجبير بودر، ابزار، خرق بلتي، ثومه بودر. ومن طبيعه الحال زيت البلديه ما نساوهاش لانها ضروريه. نحتاج بالنسبه لهنا الكوكوط هي اللي غادي نستعمل. بالنسبه للرز هنا راه في ساعه الطريقه كتجي زوينه وفي ساعه كيطيب ما كتوحليش معاه. هنا خديت الرز وغسلته، حيدته مزيان، بقيتو من داك النشا اللي كيكون فيه. صراحه هذا الرز راه كيجي بنين البنات، كيجي زوين واحد. غادي نضيف البصله، ندير ورقه سيدنا موسى، ندير شويه الزعتر. عفوا ما ذكرتش لكم قبيله القزبر، يعني الربيع والمعدنوس مخلطين بجوج، القزبر والمعدنوس. شويه نحك واحد شويه ديال الثومه. هادي راه عندي كبيره، ما غاديش نديرها كلها، النص كما كتشوفوا. وغنحك واحد شويه سكينجبير طري. غادي ندير ضامه، ما غاديش نديرها كلها، غندير غير النص لان الرز ما عنديش كتير. ودابا غنضيف التوابل. ندير شويه سكينجبير بودر، ما نكثرش لانني درت الطري. نضيف خرقوم بلدي، شويه ديال الابزار، شويه ثومه بودر. انا كتعجبني واخا كندير الثومه الاخرى، كندير شويه باش لانني درت الثومه الاخرى. ونضيف الملحه، ما نكثرش الملحه لانني درت ضامه تكون مالحه قياس. نضيف الزيت البلديه تقريبا معلقه كبيره. انا عندي هذه كتكب شويه، داكشي علاش كنبقى نخوي شحال. ودابا غادي نضيف الماء. بالنسبه للماء البنات انا درت زلافه ديال الروز، غنضيف جوج زلايف ديال الماء. جوج زلايف ديال الماء. غادي نسد عليها وغادي نشعل ليها النار تقريبا غير كتبدا تتصفر. كنحسب عليها 7 ديال الدقائق وكنطفي عليها، وتكون النار ما مجهداش، يعني ما بين متوسطه وناقصه شويه. دابا نوريكم بحالاش. بحال هكا عاد نديروا النار، ما تكونش مجهده وما تكونش ناقصه. وهنا بالنسبه للطبق الثاني اللي غادي ندير اللي غنرافقه مع الرز هو ايمانسي، يعني الدجاج بالفطر او بلا صوص بلونش اولا بالكريمه.
المهم غنحتاج الدجاج اللي غادي نقطعو هكا طويل بحال هكايا، يكون طويل ورقيق شويه، ما يكونش غليظ وما يكونش رقيق بزاف، بحال هاد الطريقه. غنحتاج شامبينيون اللي عندكم يا المعلب يا هذا، انا عندي الطري. غنحتاج شويه الربيع، بصيله مشلطه، غنحتاج شويه الضامه ديال الدجاج، سكينجبير طري، الثومه، سكينجبير بودر، خرقوم بلدي، ثومه بودر، ابزار، ملحه. ومن طبيعه الحال شويه الزبده، نسيت ما حطيتهاش مع المقادير، ما نساهاش، لان ضروري الزبده هي اللي غادي ديروا، ماشي زيت البلديه، لان كتعطيها واحد اللذه رائعه. يلا بسم الله على بركه الله، غنبداو الطريقه. ندير طريفه ديال الزبده، وهنا من بعد ما ضفت الزبده ضفت عليها البصله اللي مشلضه، غادي نضيف الفلفل وغادي نحاول انني نخلي داك البصله وداك الفلفل حتى ينزلوا مزيان مزيان ويتشحروا. عاد ديك الساعه غادي نضيف عليهم الدجاج. هنا البنات من بعد ما ضفت الدجاج غادي نحاول انني غادي نضيف هذوك التوابل اللي ذكرت معكم ديال مع الدجاج. غادي نضيفهم كاملين، غادي نضيف الربيع، غادي نضيف الابزار، الملحه، سكينجبير، ثومه بودر، المهم جميع التوابل اللي ذكرت معكم في الاول غادي نضيفهم. ومن بعد غادي نبقى نحاول انني نقلي هذاك الدجاج ديالي مزيان مزيان حتى يطيب. راه في ساعه وكيطيب، راه ما كيتفوت حتى 3 دقائق 4 دقائق. ها هو كيوجد. نسيت ما قلتش لكم الصوصوجه في المقادير، ما تنساوهاش حتى هي، راه كتعطي واحد اللذه خاصه. هاد الوصفه صراحه زوينه، انا بزاف كيعجبني داك الدجاج مع ديك لاصوص بلونش اولا بالكريمه. المهم الا متوفره عندك الكريمه راه كديريها، ولا لاصوص بلونش راه كديري، كيجي رائع وبنين. انا كيعجبني بزاف بزاف كما قلت لكم في الاول، وما نبقاش ناكلها يوميا. سبحان الله، كل واحد بالبليه ديالو. صافي كنحاول انني كنشحر هذاك الدجاج حتى كيطيب. هنا هو الدجاج ديالي من بعد ما تشحر ليا صراحه راه كيجينا كما شفتوا راه ناشف وما فينا مريقه لا والو. كنخليه على جنب حتى كنبغي نقدمه، عاد كندير ليه بالنسبه للكريمه ديالو باش كتكون سخونه كتجي مزيانه. هنايا دازت 7 دقائق، طفيت على الروز. انتم البنات كتشوفوه تبارك الله راه كيجي حتى هو ناشف وكيجي معزول هكا حبه حبه وكيجي بنين ولذيذ. ديك النسمه ديال ورقه سيدنا موسى والزعتر وسميتو راه كيجي رائع. هنايا البنات جيت ندير معكم الكريمه اللي غنرافقها بالدجاج. انا هنا ما كانتش عندي الكريمه، انني صوبت غير لاصوص بيشاميل، هي باش درتها راه بحال بحال هي البديل ديال الكريمه. كندير فيها بالنسبه انا الكريمه هنا كندير فيها الحليب بالنسبه على حسب القياس اللي عندكم ديال سميتو بيبيتو، على حسب الدجاج والكميه اللي غديروا. كنقلي راه كديروا كاس، الا كان عندكم دجاج كثير سميتو راه كديروا 2 كيسان على حساب. ودرت كندير فيها مليحه، ابزار، كنحك فيها الكوزه، وكندير فيها معلقه ديال الدقيق، وكندير فيها الزبده مذوبه 2 معلقات، وكنميكسيهم في الميكسور هكا مزيان وصافي. وكنخويهم على داك الدجاج وكنخليها كنبقى نحرك حتى كتعقد ليا وكنطفي عليه. وها هو الدجاج ديالي كيجي رائع وزوين وبنين، وجربوه راه ما غتندموش. وهكا قدمت الطبق ديالي. توفرت عندي واحد شويه ديال الخضره، درت البروكولي وبطاطا واللوبيا، هادو سلقتهم عفوا حمرتهم قلت لك، شحرتهم في مقيله مع شويه ثومه مليحه، شويه كمون، المعدنوس، ودرت داك الروز ودرت داك الدجاج. صراحه راه كتجي بنينه ورائعه والله البنات غير جربوها. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا، وحتى نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.